بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وخاتم النبيين ورحمة الله للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم، يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها. قلنا إن هذه السورة افتتحت بزلزلة القيامة، لأنه سبق أن قال واقترب الوعد الحق، يبقى لازم يجيب لنا الوعد الحق اللي هو زلزلة الساعة. وقلنا الزلزلة معناها تحرك الأشياء حركة تخلخلها عن أمكنتها، والصورة اللي احنا نشوفها في الزلازل اللي موجودة دي بتدينا صورة مصغرة عما يمكن أن يحدث في الكون، أن الأرض مستقرة كده ولسه القيامة ما قامتش، وبعد ذلك نشوف زلزال يدمر مدن. يبقى دي معناها أن الحق سبحانه وتعالى يرينا صورة قدرته على زلزلة الأشياء الثابتة. ويقول فيها في آية تانية: إذا رجت الأرض رجة وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا. يعني ملهاش ذاتية في قوام ذاتها، ساعة ما يريد الحق انتهي المسألة. وقلنا إذا زلزلت برضه الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها، وبرضه ساعة ما تخرج الأرض أثقالها برضه الزلزال والبراكين تورينا الصورة دي. باطن الأرض فيه أشياء أشياء عجيبة، وكل يوم عمالين بيطلعوا منها أشياء. ولذلك قلنا في سورة طه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. ما تحت الثرى إن ربنا بيمتن بملكيته له، دليل على أنها أشياء أشياء نفيسة. ودلوقتي ثروات الأمم الآن كلها نبتة من اللي بيطلع مش عارف واللي بيطلع الماس واللي بيطلع البترول واللي بيطلع كل ده من تحت من تحت الأرض. واحنا قلنا زمان ان الحق سبحانه وتعالى بعثر في كونه خيراته، وكل حاجه تطلع في الوقت المناسب وميلاد الرزق يطلع الشيء كل يوم يجي، وما ننزله الا بقدر معلوم. يوم ترونها الرؤيا احنا قلنا قد تكون رؤيا علميه، وقد تكون رؤية عين، وقد تكون رؤية حقيقة. يعني الشيء الذي نعلمه علم يقين، كنا قلنا زمان في العلم إما أن يكون علم يقين أو عين يقين أو حقيقة يقين. علم اليقين أن يخبرك من تثق به بشيء. إحنا الجماعة الرحالة واللي بيكتشفوا قال لك ده فيه قارة اسمها أمريكا وفيها كذا وفيها كذا وفيها كذا، قالوا لنا فعرفنا علم يقين، لان تواتر الكلام بها، خلاص انتهت المساله. فاذا انت ركبت الطياره كده ومشيت كده وبعدين شفت امريكا، تقول دي اللي كانوا بيقولوا لنا عليها، يبقى اسمه عين يقين. فاذا قلت له ما تيجي نشوف البلد اللي فيها ناطحات السحاب دي وننزل فيها شويه كده نشوف فيه وننزل ونقول في الشارع وناخد من خيره، يبقى ده اسمه حقيقه حقيقه اليقين. ولذلك حين يخبر الله الكافرين بأن فيه نار، إخبار صادق من الله بأن فيه فعلمنا علم يقين. وبعدين قال لترونها عين اللي هتشوفوها كده. وبعدين سكت لنا في الآية دي، لأنه لما قال أما إن كان من أصحاب اليمين فسلام له، وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من ينزل الحميم، نزل الفندق بتاعه الحميم، فنزل من حميم وتصلية جحيم. إن هذا لهو حق اليقين بقى، مش لا علم ولا عين، ده حق بقى انت بتنشيه فيها. يبقى لا ترونها، احنا كنا نراها الان باخبار الله علم يقين، خلاص ساعه ما نشوفها يبقى بنراها عين يقين، ونشوف وندخل في الاهوال بتاعتها بقت حقيقه حقيقه يقين. يوم ترونها تذهل كل مرضعه عما ارضعت. تذهل، ما هو الذهول؟ الذهول هو انصراف جارحة عن مهمتها الحقيقية لهول رأته.
انت مثلا يجي واحد كده يكون مثلا شايل صينيه القهوه وبعدين يدخل يلاقي واحد مهيب كده ولا حاجه مش الله ايه، واحد يكش فيه يوم يعمل ايه؟ يذهل عما في يده فتاة عيناه. يبقى الذهول هو ايه بقى؟ انصراف الانسان لا ارادي عن تأدية وظيفة جارحة لشيء فاجأه. اسمه ايه ده بقى؟ ادي الذهول. الذهول ده قد يكون ذهولا عن شيء تفرضه العاطفة او عن شيء تفرضه الغريزة. ادي ايه؟ ادي حاجة. ايه العاطفة؟ العاطفة قول ام دي مع ابنها عليها عاطفة. العاطفة بتتناسب مع حاجة الولد، وهي حامل تبقى لها احتياط في مشيها او في حركتها او حدش يمديها او حد خايفة على ايه؟ ايه اللي جاب لها دي؟ العاطفة اللي ربنا اداها، لان لولا العاطفة دي ان تتعرض لاي حاجة والواد يموت. ولذلك احنا قلنا العربية لما سألوها عن احب ابنائك اليك ايه؟ مين؟ قالت الصغير حتى يكبر والغائب حتى يعود والمريض حتى يشفى. يبقى حسب الحاجة ربنا يغرز ايه؟ يغرز العاطفة. فالحامل يبقى عاطفتها ايه؟ قوية كويس كده قوي. وبعدين لما تبقى مرضعة بترضعه عاطفتها برضه ايه؟ قوية، وتلقمه البز ومش عارف ايه وتعمل ايه وتاخده كده في حضنها وتعمل مش عارف ايه. شوف بقى لما تذهل المرضعة عما أرضعت، يبقى دي انشلت العاطفة. يعني الهول اللي شافوه عمل ايه؟ خلى العاطفة اللي بتسير حركة الحنان تقتلت، فتذهل كل مرضعة عما أرضعت. وادينا صورة كده يوم يفر المرء من ايه؟ من أخيه وأمه وإيه؟ ولذلك عظمة القرآن إنه لك بقى يجيب الأخ قبل الأب والأم. لا، كان يقول الواحد يفر من أبوه وأمه. قال لك لا، أصل أبوه وأمه قد يوجدان في وقت هو ما يراش هم في حاجة إليه ولا هو في حاجة إليهم لأنه كبر. إنما الأخ يبقى فيه لسه إيه؟ طمع المعونة، طمع الإيه؟ طمع المعونة. فيجي بقى تذهل كل مرضعة. يبقى الذهول هو إيه بقى؟ الذهول انصراف الجارحة عن أداء مهمتها العاطفية أو الإيه؟ أو الغريزية. تذهل عنها كده تروح مجرى. كويس قوي. ولذلك يقول لك أنا ذهلت لما شفت الشيء الفلاني. يعني ذهلت مانيش في وعي، مانيش في وعي اللي بيخليني أتماسك في إيه؟ تذهل كل مرضعة. فيه مرضع وفيه مرضع بفتح الضاد والكسر. المرضع هي التي من شأنها أن ترضع، إنما المرضع اللي البز بتاعها فوق في بق ابنها. ما هو قد يكون الواد راضع بقى ونايم ومش عارف ايه وبعيد. هي مرضع يعني ايه؟ يعني صالحة لأن ترضع. إنما مرضع العملية دلوقتي البز اهو تبقى شوف الذهول يبقى ايه شكله بقى ده. تذهل كل مرضعة عما ايه؟ عما يبقى ذهول العاطفة مش إرادي، حاجة مش إرادية. وتضع كل ذات حمل حملها. طيب هو اتكلم عن المرضع وبعدين اترقى شويه راح في الايه؟ في الحمل. المرضع يعني فيه طفل، انما دي في ايه؟ في الحمل. الحمل الاستمساك به ايه؟ ده الاستمساك به دي غريزي تكويني، ان الرحم بمجرد ما يدخل فيه الشيء المخصب النطفه المخصبه يروح قافل خلاص، ونقر في الارحام ما نشاء. وبعدين ساعة ما يجي الميلاد ينفتح يبقى استمساك ايه؟ بالغريزه كده، مش هي اللي قاعده تمسك ابدا ولا لا ابدا دعوه بحاجه من دي الله. وبعدين وتضع برضه الاستمساك الغريزي ده ينحل والولد ينزل. وتضع كل ذات حمل ايه؟ هنا بقى ذات حمل، مع ان الحمل ثقل. قال لك الثقل نوعين: ثقل تحمله وهو غيرك، وثقل تحمله في ذاتك. ولذلك وساء لهم يوم القيامة ايه؟ حمل مش حمل. يبقى الحمل حاجة جاية كده على ظهري، انما الحمل شيء في نفسي حمل. ولذلك ايه؟ ليس بحمل ما أطاق الظهر، ما الحمل إلا ما وعاه الصدر. شيء انت تقدر تشيله على ظهرك ما يبقاش حمل ده، انما الحمل هو ايه؟ الهم اللي يجي في الصدر هو ده. نعم. وتضع كل ايه؟ ذات حمل حملها وترى الناس سكارى
وما هم بسكارى. الله، ايه دي؟ سكارى يعني مضطربين متمايلين زي السكران اللي بتشوفه كده وماشي ومش عارف ايه، ويشتم يعني عندنا اللي يكلمنا ومش عارف الكلام بقى اللي بيلخبطه ده، ويتطوح وينزل في الارض ويترمي. قال وكل ما يترمي في الارض يبقى الصنف جيد. ترى الناس سكارى وما هم بسكارى. طب سكارى يعني ايه؟ حركتهم مضطربه. الحركه، ومعنى حركه مضطربه قال لك ايوه، لان الله خلق الجوارح وخلق غريزه الانضباط في كل جارحه. كل جارحه لها مهمه. فيه في الانسان هنا علماء التشريع يقول لك فيه هنا حاجه كده اسمها يعني بضعه التوازن، هي اللي بتعمل التوازن. ولذلك لما تيجي حاجه تدوخك تبقى دي تلقت شويه، يقول لك ده شيء يدوخ. يدوخ يعني ايه؟ يعني يأثر في الخليه بتاعت التوازن دي، يخليه ايه؟ يخليه يتطوح. اما تكون انت مثلا تطلع بناء عالي وبعدين تبص كده تدوخ. ليه تدوخ؟ ايه يعني ايه تدوخ؟ يجي دوار البحر مثلا يخليك تعمل كده ومش عارف ايه، في ماده في البحر ساعه ما تدخل فيه تاثر على الغده دي تقوم تفرز اكتر، يوم يجي يحصل منها الايه؟ الدوار. حتى هذه برضه تتاثر. وترى الناس سكارى وما هم، ما فيش سكر ولا اي حاجه. السكر بيأثر على الغده بتاعه الايه؟ التوازن دي. وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. عذاب ايه ده؟ لسه شايفين الساعه ما حصلش عذاب ولا حاجه. قام قال لك اللي صدق في ان القيامه تقوم بالشكل ده ويبقى يصدق في ان في عذاب في جهنم. خلاص انتهت المساله. اللي كنا بنكذبه بقى ايه؟ بقى حاجه عينيه. يبقى نقول له لسه ما تعذبش، ده لسه شايف اللي هو بتاع. نقول له ما دام دي طلعت صد، يقول يا ويلنا بقى من الباقي. يبقى الباقي يبقى ايه؟ يبقى الباقي صد. ومن الناس من يجادل في الله. ما هو الجدل؟ الجدل هو المحاورة. اثنين بيتحاوروا، كل واحد يريد أن يؤيد رأيه بحجة عشان يضحك حجة الآخر وهو يرد عليه برضه. مش عارف اسمه ايه؟ جدل. وايه يعني كلمة جدل؟ انت مش عارفين لما نيجي نقول لك ده بيجدل الحاجة، بيجدلها يعني ايه؟ يجيب حبل كده ويقعد يجدله. يجدله يعني ايه؟ يقوم يجيب الاثنين حتتين كده ويفتلوا يعني يبرموا. الحاجه الصوف او القطن مكون من شعيرات. الشعيرات دي اقصى ما تطول قد ايه يعني؟ في القطن شعره القطن اقصى ما تطول 5 سم بالكثير قوي. طويل التيله يعني، مش هو بيقولوا عليه كده؟ وقصير التيله. طب والصوف على قد طول الجزي يعني، هات ايه؟ تبقى وصلت 10 سم، لكن بنعمل منها حبل قد ايه؟ طويل. طب ازاي بقى نمسك الحبل الطويل ده في الجزئيات دي؟ قام قال لك لان الاطراف ما بتجيش على بعضها. لو الاطراف جت على بعضها كانت تيجي على طول بس. انما اصل طرف حاجه بيجي ايه؟ في وسط حاجه، وطرف حاجه يجي في وسط حاجه، يشبك الطرف ده في وسط دي ودي في وسط دي، يقوم يطلع الفتح. لما تيجي تقويها اكتر تقوم تجيب 2 وتبرمهم كده على ايه؟ على بعض. عشان ايه؟ عشان يبقى قوي. عشان يبقى اهو الغزل بيعمل في الشعيرات والجدل بيعمل في المكون من الشعيرات، يعني في نفس الفتله بقى نجدلها على بعضها. طب والجدل ايه في؟ قال لك لان كل واحد يريد ان يقوي حجته ليدحض حجه الاخرين. معنى جدل يعني ادي الجدل. طب ومن الناس من يجادل في الله. وكيف يكون الجدل في الله؟ يكون الجدل في الله وجودا. يجي ملحد يقول لك لا ما فيش اله، موجود بس له شريك، بيجادل في الوحدانيه. بيقول كلام نقول له مش هتقوم الساعه كلام مش عارف. يبقى يجادل في الله ايه؟ وجودا او توحيدا او اعلاما من جهته بشيء غيبي. بيقول هنبقى في ساعه يا شيخ بلا ساعه، ده معقول بقى بعد ما نبقى مش تراب يبقى ده اسمه بيجادل في ايه؟ في الله. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم. اذا الجدل في ذاته مش ممنوع، بس يكون جدل ايه؟ جدل بعلم. انما جدل كده من غير علم، اما قال لك ما هو الجدل بالعلم ده كتير.
ربنا لما بايه، ولذلك ربنا قال ايه؟ جادلوهم بالتي، اذا لم يمنع الجدل، انما عايزه بالطريقه الايه؟ الحسن. النصح ثقيل، فلا تجعله جدلا ولا ترسله جبلا، خليك كده خفاف كده، ما تطلعش واحد مما ألف بما يكره. ادعو الى سبيل ربك بالحكمه ولا تجادلوا اهل الكتاب الا بالتي هي ايه؟ هي بالتي هي احسن. ولذلك رسول الله يعلمه القران لون من الجدل، يقول ايه؟ قل في جدلك لهم لا تسالون عما اجرمنا، قل لهم انتم لا تسالون عن ايه؟ يعني ما تسالوش عن جريمتنا، ولا نساله. كان لو قال عما تجرمون يبقى عدل، لان هو نسأل الاجرام لنفسه. قال لا تسالون عما ايه، وكان يقول ولا نساله عما ايه بقى، خليها مقابل بقى، ما تجرمون، ما قالوش ما تجرمون برضه، نسب عن جاء عند نفسه قال اجرمنا، انما لما جاء عندهم ولا نساله عما تعملون. ايش الجدل الراقي ده؟ شوف تحنين القلب ايه شكل. يجي يجادلهم يقولوا مثلا ده مجنون، يبقى الجدل القرآني يقول له طيب ما هو الجنون؟ خلينا بالعقل كده. الجنون هو ايه؟ الجنون ان تصدر الافعال الحركيه عن غير إيه؟ بدائل اختياريه من المخ. طب بالله المجنون بتصدر عنه الحكايه دي؟ لا، ما تصدرش عنه. طب وما هو الخلق؟ الخلق هو استقامه الملكه على طريق الكمال والخير. طب انتوا شفتوا ايه في النبي بقى؟ كذاب؟ لا. خاين؟ لا. دعي؟ لا. قلت القرآن من عنده فجيه يجادلكم، القرآن يجادلكم يقول ايه؟ طب يا اخي انا لبست فقد لبست فيكم عمرا من قبله افلا تعقلون. طب ما انا كنت طول عمري 40 سنه وياكم، هل جربتم على انني خطيب بخطب؟ طب بشعر؟ بقول كلام كويس؟ يقول له ده انت اخرتها شويه لحد سنك ال40. يقول له طب اوروني عبقريه توجد عند الانسان بعد سن ال40. كل العبقريات عمرها في اخر العقد الثاني واوائل العقد الثالث، العبقريات تصل. انما ايه عبقريه ااجلها لحد ما يبقى سن 40 سنه هي عندي ولا قلتش؟ طب من الذي يضمن حياته؟ ده ابويا مات قبل ما اشوفه، امي ماتوا سن قد كده، جدي مات وانا لسه مش عارف ايه. يبقى الناس بتتساقط قدامي وانا اقول يا ولا خلي الموهبه دي بتاعتك لما يبقى سنك كام؟ 40 سنه وبعدين فجرها. طب مين ضمن له بقى انه هيفضل لحد 40 سنه وهو شايف الناس بتتساقط من حوله؟ يبقى لازم تفهموا فقد لبثت فيكم عمرا من قبل افلا تعقلون. طب يا اللي بتقولوا مجنون، قل انما اعظكم بواحده ان تقوموا لله مثنى وفرادا ثم تتفكروا ما بصاحبكم من جنه. ده خلق قويم، ومعنى الخلق انضباط الملكه في سلوك الخير، ودي تنشا عن مجنون. يبقى جدل ايه ده شكله؟ جدل بعلم ولا مش بعلم؟ جدل. لما راح الشعبي لملك الروم وبعدين بيقول له انتوا عندكم في الاسلام اشياء كده العقل مش مصدقها. قال له زي ايه يا سيدي؟ قال له انتوا بتقولوا اننا في الجنه في طعام ما ينفذش ابدا، احنا نعرف انه كل ما يؤخذ منه ينفذ وينقص. قال له ارايت، ادي الجدل اهو، ارايت لو انك عندك مصباح ثم جاءت الدنيا كلها فقبست من ضوء مصباحك، يعني ولعت منه فتيله، اينقص من ضوء مصباحك شيء؟ ايه دي؟ ايه الجدل دي؟ ده جدل على اعلى مستوى. يقول له عمالين بتقولوا اننا ناكل في الجنه ما نشتهي، وبعدين تقولوا ما نتبرزش ولا نتغوط ولا يبقى لنا فضلات. كل اللي ياكل لازم يطلع له فضلات. قال له اينمو الجنين في بطن امه؟ قال له ايوه. طب وما معنى النمو؟ ده كان قد كده وبقى قد كده. قال له يتغذى عشان يستبقي حياته انه يفضل حي وينمو. قال له طيب ما دام ينمو وفيها حياه يبقى بتغذى، وهل يتغوط؟ لو تغوط في مشيمته لاحترق. الله. اذا قال له طيب انتوا تقولوا الارواح بتطلع ومش عارف اين تذهب الارواح؟ قال له في جواب اجمالي ان انا اقول لك كده تذهب الى ما كانت فيه قبل ان توجد فيك. كلام حلو كده زي الله اكبر يا مولانا.
طيب قال له طيب وبعدين وغير كده قال له كمان ادي المصباح قدامي، المصباح فيه ضوء؟ قال نعم. قال ونفخه فانطفأ. قال له اين ذهب الضوء؟ يبقى ادي لون من الايه؟ الجدل العالي، جدل ايه؟ عالي. يجي مثلا سيدنا الامام علي لما مات سيدنا عمار بن ياسر في موقعة صفين، وعمار بن ياسر لما قتل قتلته فئة معاوية، فالصحابة اللي ويا معاوية كان غالبهم الحجة بقى وعثمان ودم عثمان ومش عارف ايه والخليفة انقتل ولا. فلما شافوا عمار بن ياسر قتل واللي قتلته طائفة معاوية قالوا ده النبي قال تقتله الفئة الباغية، يبقى إذن فئة معاوية هي اللي باقية. فسابوا صف معاوية وانتقلوا لصف مين؟ علي. ما فيش في دي حاجة خلاص. عمرو بن العاص راح لمعاوية قال له فشت فاشية في الجيش إن هي استمرت لن يبقى معنا واحد. قال له ما هي؟ قالوا إن عمار إحنا اللي قتلناه والنبي قال تقتله الفئة الباغية يبقى إحنا. فسيدنا معاوية احتال قال له قل لهم قتله من أخرجه للقتال، يعني اللي قتلوا من بقى علي. ده جدل. أم علي لما بلغته الحكاية قال قولوا له إذن فمن قتل حمزة بن عبد المطلب. يبقى النبي اللي قتل. ادي النوع الجدل. يبقى اسمه جدل بايه ده؟ جدل راقي، جدل بعلم. بس العلم مره يكون علم بديهي، ومره يكون علم استدلالي عقلي، ومره يكون علم وحي مش من عندنا. ده انواع الايه؟ العلم. العلم البديهي ايه؟ اللي ما تقدرش انت تدلل عليه بس انت تؤمن بيه. انت ما تقدرش تدلل عليه، بديهي. احنا ضربنا مثل مره قلنا عيل صغير يا دوب بيحبش وجيه لقى ابوه قاعد على الكرسي واخوه اكبر منه شويه قاعد في ريحه. الواد عايز الصغير هو اللي يقعد في ريح مين؟ اذا ببديهته عرف ان اللي يقعد هنا يبقى مكرم ويبقى قال حب لابوه ومش عارف ايه، ولذلك عايز يقعد هنا. يقوم مش يجي يقعد، لا، يشد اخوه الاول وبعدين يقعد. طب باي شيء عرف ان الحيز لا يسع اثنين، وان لا يمكن مكان يجي فيه شيء الا اذا خرج اللي فيه؟ منين عرفها دي؟ ده احنا ما عرفناش شرط الحيز دي لما كنا في الثانوي. الله. وعدم التداخل في الحيز والى اخره. انما الطفل بايه؟ ببديهته كده ايه؟ عرف ان دي ما يمكنش اقعد وهو قاعد، لازم اشده الاول انزله وبعدين ايه؟ اسمها ايه؟ بديهه. احنا قلنا زمان ان اعقد النظريات بتوجد من الامر البديهي من الكون. كلمنا مره عن نظريات الهندسه لما يعلمونا كيف نبرهن على النظريه، يجيب لنا معطيات، مش كده نقول تمرين الهندسه يقول ايه؟ معطيات دي كذا ومش عارف ايه، والضلع ده كذا والضلع كذا والزاويه دي كذا، دي معطيات عشان نستنتج منها مجهولات. نقوم احنا نقول بما ان كذا يساوي كذا يبقى كذا يساوي كذا، ونطلع النظريه، مش كده؟ ونعمل بقى ان زوايا المثلث 2 قائمه ونمد مش عارف ايه ونجيب. طب برهنا على النظريه 100 باي نظريه؟ بنقعد نيجي في النظريه 100 نبرهن عليها نجيب كل النظريات اللي قبلها، ولا نقول حسب نظريه ايه 90 مثلا؟ طب و90 بتبرهن عليها ازاي؟ 80 مثلا، و80 تقول حسب نظريتها 50 نسلسلها بقى نظريه 3 تبقى نظريه 1. طب وبرهن على نظريه 1 بديهي. يبقى كل شيء في الكون علميا مبني الى الايه؟ على البديهيات. يبقى ده اسمه علم ايه؟ بديهي، مش عايز ايه؟ نظريه. لما تيجي انت تعمله تعريف ما تقدرش. انت في حاجات يقول لك السماء، تقعد بقى دي كل ما علاك فاظلك فالسقف سماء والغيم سماء والسحاب سماء والسماء سماء. كلمه السماء ساعه ما تقولها تتعرف كده من غير ما تعقدهاش انت، معروفه كده. الله. يبقى ده اسمه علم ايه؟ بديهي. يبقى اللي بيجادل في الله بيجادل بغير ايه؟ علم. علم اما بديهي، ادي واحده. طب واحد بقى شاف الطفل كده يقول له ما تقعد يا اخي وياه، اقعد عليه، ما ينفعش، ما فيش جدل كده، يبقى بديهي. طب وقد يكون علم استدلالي. دخلت اوضه السفره كده
وبعدين لقيت في التقطوع سجاير. قمت انا اول شيء قلت له مين اللي كان هنا النهارده من هنا؟ ما حدش قال لكم كده، عمك ما جاش، خالك ما جاش، ومش عارف ايه، ولقى وقب سجاير. قال له تعالى انت بقى، انت بتشرب سجاير. يبقى ده اسمه علم ايه؟ استدلالي. علم او علم واحد يجي له من فوق بقى، يبقى اللي يجادل بحاجه من الاثنين يكون عنده علم، يا بديهي يا استدلالي، ده علم وحي بقى، ادي الجدل. انما جدل في غير كده بقى يبقى سفسطه، اسمها ايه؟ سفسطه. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم. دي الآية نزلت عشان واحد كان بيعمل كده، النضر بن الحارث، يقعد يقول في الوجود وفي الوحدانية وفي البعث ومش عارف ايه، ده معقول بقى إذا متنا وكنا فإذا نزل الإيه؟ ولكن هل المراد النضر أو كل من لف لف النضر؟ كل من لف النضر، يبقى ده الجدل وياه. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم. طب يجادل ذاتيا، يعني الكلام ده من عنده ولا حد بيوسوس له يقول له؟ قال له يتبع كل شيطان، يمكن مش من عنده، انما واحد قال له الكلام المخالف لمنهج الله، اللي هيقولوا له ايه؟ يا شيطان يا واحد عاصي زيه، مش كده؟ شياطين الانس والايه؟ والجن. اذا فالسيئات والانحرافات اما ان تكون من ذات النفس، واما ان تكون من وسوسه الغير. يعني النفس نفسها ما تنتهيش الى انما وسوسه الغير، هي الزن على الايه؟ الزن على الايه؟ على الهدى. احنا قلنا زمان لما واحد بيسأل واحد بيقول له ايه؟ بيقول له انا اريد ان اعرف يعني انا من اهل الدنيا ولا من اهل الاخره؟ قام قال له مقياس دي مش عندني ولا عند اي عالم، مقياس دي عندك انت، حكم فيها لك. قال له وكيف؟ قال له ان كان الذي ياتي ليأخذ منك صدقه أحب إليك من الذي يعطيك شيئا فاعلم أنك من أهل الآخرة. وإن كان الذي يأتي لك بهدية أحب إليك من اللي يأخذ منك صدقة، يبقى أنت من أهل الدنيا. وإلى لقاء آخر إن شاء الله.